هاد la journée ولا هذا اليوم اللي كان فيه تفاعل ديال مجموعة من الاطر، مجموعة من المؤسسات اللي كيبلغ العدد ديال 54 على الصعيد الوطني. وبالنسبة لليوم كانت الفرصة للمؤسسات انهم يبديو الاراء ديالهم بخصوص التطور ديال المجال ديال التكوين الفلاحي اللي كيتعتبر يعني من واحد الركائز كبيرة في المجال اللي كيهيئ لنا واحد الكفاءات اللي هي نقدروا نعولوا عليها باش نطوروا المجال الفلاحي وباش يكونوا عندنا واحد الطاقات اللي هي كتعاوننا باش نزيدوا القدام المجال ديال الفلاحة، وباش انهم حتى هما يتوفر لهم فرص الشغل باش يت intégra ولا باش يندمجوا في سوق الشغل، خاصة في الميدان الفلاحي. طالبة السنة الأولى بمركز التأهيلي بسيدي علال التازي، شعبة الزراعات المتعددة وتربية المواشي. كيشرفني الحضور اليوم. حضرنا الافتتاح كطالبة أولى، حضرنا افتتاح مع السيد الوزير عن.